واضح ولا لا ما بعرف. طبعاً عشرات الناس. طبعا عشان سلامة سلامة شباب، بس اكدوا لي صوت واضح بس بعد الصوت سلامة. طبعا هون باصات جاية. سلامات. بس شيلوا ال live مشان ما يوقف البث يا شباب. في ناس عم تعطي تبليغات على البث، هو عم بيقفل، ما موضوع نت، عم بفتح البث وعم برجع بيتسكر البث. شباب بس شيلوا ال live، عم بيعطوا التبليغات، انا بس عشان اكمل البث بس. طبعا القافلة الثانية الناس كمان نزلت، راح اصوركم مباشر. صوركم واضح، هذا صوركم مباشر الناس. شباب القافلة كبيرة كبيرة، يعني فوق 3000 4000 واحد، يعني الموضوع مو قليل مو قليل. طيب بتمنى انه عشان احسن اكمل معكم بس. الحمد لله على السلامة، على سير على سير سلامات. علي رضوان سلامات سلامات. طبعا راح السلامة يا عمو سلامة، هاي الشباب سلموا عليك كمان، مرحبا مرحبا سلامة. طبعا راح اصوركم في باص اجى، بس شيلوا live، بس كبسوا وشيلوا مشان ما عم يعطوا تبليغات، ما عم نحسن اكمل. انا حدخل بين، والله للاسف عم يعطوا تبليغات على الصفحه، ما عم بكفي البث عندي بس. اي والله عم بلغوا على البث. طبعا هون الناس هون اجت. الحمد لله على سلامة الجميع. الحمد لله على سلامة الجميع. شوف هالشعور هذا، شوف هالشعور هذا. أنا بعطيكم صورة مباشرة. الحمد لله على سلامة الجميع، الحمد لله على سلامة الجميع. طبعا شعور لا يوصف. طبعا الناس، أنا فاتح بث مباشر. الحمد لله على سلامة الجميع. الحمد لله على سلامة الجميع. طبعا الحمد لله على سلامة الجميع. ألف الحمد لله على السلامة. طبعا شعور لا يوصف. بدك 4 4 2 الحمد لله على السلامة الجميع. عم بورجيكم الشعور، بس شيلوا live، دموع الفرح طبعا. ان شاء الله هي اخر دموع اللي عنا، حاج بكفي نحن ان شاء الله بكفي بكفي. انا والله العظيم شعور لا يوصف، شعور لا يوصف. ان شاء الله يا سهيلة، ان شاء الله. والله العظيم انا عم بحاول اكون جوا الحدث، شوفوا بعينكم. بس شيلوا شيلوا، عم ياخذوا تبليغ ثاني، والله راح يوقف البث، راح يوقف البث. لا لا لا، انا بحاول تكونوا جوا الحدث، والله العظيم صدقا تعبان، بس انا حابب تكونوا جوا الناس، شوفوا الفرحة هاي، الفرحة اللي طبعا. شكرا مدير منطقة عفرين، شكرا للامن العام، شكرا للامن العام. نحن نفتح الامور هيك كلياتها. مشكورين ادارة الامن العام في عفرين، مديرية المنطقة طبعا، محافظة حلب، محافظة حلب. وقف الشباب، وقف تصوير من مين؟ عمليات. لا وقف، تأكد. يلا يلا. ولا حدا حدا. يلا يلا يلا، عمي هاتن، عمي هاتن. دور دور دور، تعال صور دور. يلا يلا. ولا حدا حدا. Em îno giştine Menbecê. Em li bendê hevalên xwe ne, hîn nehatine. Em ê sekinîne heta gî digînin me, piştre em ê berê xwe bidin Efrînê. Ev jî gel e. Serçavê Efrînê.